اذا هزينا الشركات الكبرى، the biggest company في الجزائر اللي تصدر المنتوجات تاعها للعالم وتدخل العملة الصعبة للجزائر، نلقاو على راسها شركة فيريتال. فيريتال هذه هي شركة اللي تبيع l'ammoniac و les engrais. قيمة الصادرات تاعها سنوية 293 مليون دولار، الله يبارك. بعد تجي شركة سيفيتال، تعرفها كليه، اللي تبيع تصدر الزيت والسكر، قيمة الصادرات تاعها سنوية حوالي 278 مليون دولار. تاليها شركة ساميفوس. شركة ساميفوس هي اللي تصدر الفوسفات بقيمة 96 مليون دولار. من بعد تجي فرويطال. فرويطال هي اللي تصدر المياه والجي بقيمة حوالي 32 مليون دولار. بعد تجي شركة اليوس، هي اللي تصدر l'hélium comme son nom l'indique ب 24 مليون دولار. بعد تجي شركة ام اف جي. ام اف جي هذه تصدر الزجاج وقيمه الصادرات تاعها السنوية حوالي 22 مليون دولار. تاليها شركة سورفرت الجيريا. سورفرت الجيريا هذه اللي تصدر l'ammoniac و les engrais بقيمة سنوية حوالي 17 مليون دولار. من بعد تاليها الزانك. الزانك التي تصدر الزنك وقيمة الصادرات تاعها السنوية 10 مليون دولار، الله يبارك. تليها شركة كوير اف ال اس. كوير اف ال اس تصدر سنويا ما قيمته 8 مليون دولار. ومن بعد تجي شركة كاباشيم. شركة كاباشيم هي اللي تصدر ال détergent بقيمة إجمالية سنوية تقدر ب 8 مليون دولار. ومن بعد شركة كنوف. كنوف الجيري تصدر ال plâtre بقيمة 7 مليون دولار سنويا. وفي ذيل الترتيب شركة ارسنال.